دونك السلام عليكم. دونك اليوم غادي نحاولوا نشوفوا يعني الدرس ديال لا ريبريزونطاسيون ديال اون فونكسيون. داكوغ. دونك ريبريزونطاسيون ديال اون فونكسيون. شنو كنعنيو بلا ريبريزونطاسيون ديال اون فونكسيون؟ سيتادير هاد لي فونكسيون اللي كنا كنديروا ليتود ديال لا باريتي ديالهم، كنا كنحسبوا لهم دي دو اف، كنا كنحسبوا ايتترا. كنحسبوا لو طو داكرواسمون، تنشوفوا فوقاش كتكون كرواسونت فوقاش كتكون ديكرواسونت. دونك هاد لي فونكسيون هادو غادي نحاولوا دابا نبقاو نرسموهم. دونك اون في لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك لا ريبريزونطاسيون غرافيك شنو كنعنيو بها؟ سيتادير هادوك لي فونكسيون بغينا نرسموهم. دونك غادي نشوفوا ثلاثه ديال الانواع حتى لاربعه ديال الانواع ديال لي فونكسيون. داكوغ. دونك هادو دي فونكسيون كتسماو اوزيال، يعني ما غاديش نبقاو نرسموا جميع التعابير، ماشي اي اكسبرسيون عطيتها لك دابا نقدروا نرسموها. دونك هادشي مازال حتى نقراو في شويه في سيزيام وشويه في الباك. دابا نبقاو نعطيو دي فونكسيون اللي هما معروفين وكيتعاودوا، ونتعلموا نديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالهم. دونك هاد لي فونكسيون هادو اللي غادي نشوفوا، غادي نشوفوا دي فونكسيون اللي تنسميوهم لي فونكسيون بارابوليك. دونك هما دي فونكسيون اللي الرسم ديالهم تيكون على هاد الشكل هذا. دونك الرسم ديالهم تيكون مثلا بحال هكا. هادي سي اون فونكسيون كنسميوها فونكسيون بارابول. دونك كاينه غادي نشوفوا لا فونكسيون بارابول، التعبير ديالها وليتود ديالها ايتترا. غادي نشوفوا دي فونكسيون اخرين كيترسموا ليا على هاد الشكل. دونك غادي نرسموهم بحال هكا، كيتسموا دي فونكسيون هيبربول. دونك لي فونكسيون دايرين بحال هكا. داكوغ. دابا نشوفوا ليتود ديالهم ونشوفوا علاش كنرسموهم بحال هكا بالضبط. دونك بحال هكا دي فونكسيون بحال هكا كيتسموا الفونكسيون هيبربول. داكوغ. كتسمى لا فونكسيون هيبربول. وغادي نشوفوا لي فونكسيون دي فونكسيون ايزويال اللي قريناهم شويه في لا تريغونومتري اوسي. غادي نشوفوا التعبير ديالهم كيفاش تيكون. مثلا ديك لا فونكسيون اللي فيها سينوس ولا فيها كوسينوس، دي فونكسيون اللي تيكونوا بحال هكا. داكوغ. ونقدروا نشوفوا لا فونكسيون غاسين كاري حتى هي كيفاش كنديروا نرسموها، ما عليناش. دونك غادي نبداو بهاد لي فونكسيون بارابول. اول حاجه غادي نبداو بلا بارابول. شنو هي لا بارابول؟ لا بارابول هي اون فونكسيون اللي التعبير ديالها اون جينيرال تيكون فيه اس اثنان. دونك مثلا بحال ا اكس اس اثنان. داكوغ. دونك حنا غادي نحاولوا نديروا ليتود ديال هاد لا فونكسيون هادي، نديروا شويه ليتود ديالها كيفاش كترسم ايتترا. عاد ندوزو لا فونكسيون هيبربول عاوتاني ونشوفوا لا فونكسيون عاوتاني سينوس اي كوسينوس. دونك نبداو بلا بروميير سي لا فونكسيون بارابول. دونك فلا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون كنسميوها لا فونكسيون بارابول، قلنا فهي اي فونكسيون كتكتب على هذا الشكل، او لا كاع لي بولينوم دو سكوند دوغري. لي بولينوم، جميع لي بولينوم دو سكوند دوغري اللي كيكون فيهم اس اثنان كلهم سو سون دي فونكسيون كيتسموا دي فونكسيون بارابول. نبداو اول حاجه قبل ما نرسم لا فونكسيون ضروري غادي نعاودو ندوزو على داكشي اللي شفنا في الدرس اللي من قبل. سيتادير جو دوا ديتيرميني دي دو اف. دونك دي دو اف ديالنا حنا هنايا شنو كتساوي؟ سي كتساوي ليا ار. علاش؟ كار اف est un polynôme. داكوغ. والبولينوم قلنا كنعرفو ان دايما دي دو اف ديالو راه هو ار. وغادي نشوفو هاد دي دو اف لاش غادي تصلح ليا. داكوغ. لا دوزيام دي شوز غادي نشوف هاد لا فونكسيون هادي لا باريتي ديالها. نشوفو لا باريتي دو لا فونكسيون. دونك لا باريتي دو لا فونكسيون غادي نمشيو نحسبو بيان سور. دونك مادام ان عندي دي دو اف هي ار فان اكس ابارتيان ا ار اي اوسي موان اكس غادي يكون كينتمي ليا لار. دونك ها الشرط الاول ديال لا باريتي. لا دوزيام كونديسيون هي اف دو موان اكس نحسبوها. عندي سي ا موان اكس او كاري. اكس غادي نبدلو بموان اكس او كاري، و موان اكس او كاري راه هي اكس او كاري. دونك كتساوي ليا ا اكس او كاري اللي كتساوي ليا اف دو اكس. دونك لا فونكسيون كيفاش دايره؟ هادي اف اي اون فونكسيون بير. تري بيان. مزيان. احنا عرفنا انها فونكسيون بير. قلنا دابا هذيك لا باريتي فاش كنا كنهضروا عليها قلنا فاش غادي نلقى لا فونكسيون بير فهي كتسهل ليا ليتود. ما غاديش نمشي نيتوديها في الانترفال ار كامل. اشنو غادي يولي ليا؟ هاد اف هادي غادي نمشي نيتوديها. il suffit de l'étudier. نمشيو فقط نيتوديوها علاش؟ sur l'intervalle
ها هو l'intervalle نكتبو له i sur l'intervalle من 0 ماشي ندير لها ليتود غير من 0 حتى لبلوس لانفيني داكوغ وداكشي اللي لقيتو من 0 بلوس لانفيني في لا فونكسيون بير فكيكونوا المعلومات العكس ديالو في الانترفال الثاني يعني في موان لانفيني 0 غادي يكون العكس ديال داكشي اللي غادي نلقاه سورتو في لا كروس في يعني في لي فارياسيون داكوغ تري بيان دونك حنا عرفنا دابا ان ليتود ديالنا ما غاديش نديروها في اخ كامله غادي نديروها غير في هاد الانترفال اللي جا شي بركه علاش كار لا فونكسيون الي بير هادشي علاش كتصلح ليا لا باريتي دونك لا troisième des choses حنا عرفنا ان لا فونكسيون بير غادي نمشيو نحسبوا لو طو دو d'accroissement ولا نشوفوا لي فارياسيون لو طو d'accroissement دونك فها لو طو d'accroissement شحال تيساوي ليا لو طو d'accroissement تاي دونك سوا x1 x2 appartient لاش الار دي دو اف ولكن انا حيت قلت ليتود كافيني ان نديرها غير على هاد الانترفال هذا والانترفال الاخر غادي نستنتجو ما غاديش ندير ليتود ما غاديش نعاود لي كالكول غادي ندير غير استنتاج داكوغ تال كو مثلا x1 supérieur strictement à x2 ولا راهم ديفيرون ما تيهمنيش المهم يكونوا هادو ديفيرون انا غادي ناخذهم x1 supérieur à x2 باش نقدر من الاخر نمشي نحسب بعدا لو طو ونقدر نستنتج شي حويجات داكوغ دونك غادي نحسبوا لو طو ديالنا تي x1 x2 شحال تيساوي سي اف x1 moins اف x2 sur x1 moins x2 دونك سي اف x1 هي ax1 au carré moins fx2 سي ax2 au carré كنجي هنايا كنعوض x بالقيمه ديالو بx1 ولا bx2 على x1 moins x2 دونك شنو كتساوي ليا سي a عامل على x1 au carré moins x2 au carré sur x1 moins x2 دابا باش نقدر نختزل هنايا هادي كتبان ليا ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 غادي تعطيني سي a فاكتور دو x1 moins x2 فاكتور دو x1 plus x2 داكوغ sur x1 moins x2 هاد x1 moins x2 غادي تختزل غيبقى ليا هنايا a تبقى ليا x1 plus x2 دابا انتبه بغينا نعرفوا هاد تي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف شنو لقينا حنا هنايا خدينا x1 مع x2 خديناهم من هاد الانترفال هادي يعني راه بجوجهم بوزيتيف دونك بويسك x1 appartient هذاك الانترفال شنو سميناه i ها هو et x2 aussi appartient à i ياك alors ها هي x1 positif et x2 positif x1 plus x2 باش نوصل لهادي لهاد التعبير هذا هو x1 x2 باش نوصل ليه حتى هو غيكون بوزيتيف لا صوم ديال جوج ديال الاعداد موجبه هو عدد موجب الا ضربته في a دابا هنايا فين خصني ننتبه الا ضربته في a واش غيبقى بوزيتيف ولا غادي يولي نيجاتيف دونك على حساب لو على حسب هذاك العدد هذاك العدد هو اللي غادي يحدد ليا واش هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف دونك هاد لو سيني ديال هاد التعبير ولا ديال تي اي لو سيني دو دونك شكون غادي يتحكم ليا في لو سيني ديال هذا هو لو سيني دو داكوغ انتبهوا معايا مزيان دونك هكا غادي نلقى جوج ديال الحويجات غادي يبان ليا جوج ديال الحوايج اللي هما دونك فوالا اللي هما هذا كيفاش داير داكوغ غادي يكون عندي دو كا دونك هذا عندي دو كا لو كا نيميرو 1 ا بوزيتيف الا كان ا بوزيتيف سي ا الا كان بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف وراه ما خصوش يكون كيساوي زيرو يعني ستريكتومون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف شنو غادي تعطيني غتعطيني ان a فوا x1 بلس x2 غادي يكون بوزيتيف الا كان هاد a ستريكتومون بوزيتيف يعني هذا كامل راه يلي بوزيتيف دو تي شنو هو هذا هو داك x1 x2 اللي حسبنا x1 x2 بوزيتيف ولا كان x1 x2 بوزيتيف يعني ان لا فونكسيون الي
croissant. Très bien. D'abord, غادي نمشي ندير le tableau de variation. قلنا علاش تيصلح لينا هاد le taux de variation c'est باش نرسم le tableau de variation. ها هو x ها هو t x1 x2 اللي حسبت وها هي f ديالي لا فونكسيون f de x نديرها باش نعرف. دونك عندنا من الزيرو مناش درنا حنا ليتود درنا من الزيرو حتى بلوس لانفيني ومن زيرو حتى من موان لانفيني حتى لزيرو. قلنا هادي غادي فقط نستنتجوها. داكوغ. هاد لوكا هذا اللي انا تنهضر عليه شنو هو؟ هاد لوكا اللي راني تنهضر فيه سي لوكا اللي تنهضر فيه ان ا بوزيتيف. وقلنا الا كان ا بوزيتيف هذا شنو غادي يكون في هاد الانترفال؟ دونك في هاد الانترفال غادي يكون بوزيتيف. سيتادير في هاد الانترفال غادي تكون لا فونكسيون ديالي كرواسونت. متفقين؟ مزيان. هنا شنو غادي نحسب؟ غادي نحسب اف دو زيرو. داكوغ. تري بيان. لا فونكسيون عندي كيفاش دايره؟ لا فونكسيون إلي بير. داكوغ. دونك هاد لا فونكسيون إلي بير. مادام انها إلي بير مشينا درنا حنا ليتود غير على هاد الانترفال هذا. قلنا الانترفال الاخر حنا كنستنتجوه. لا فونكسيون بير الا كانت كرواسونت الا لقيناها كرواسونت حنا لقيناها كرواسونت في هذا الانترفال دونك مادام انها بير في الانترفال الاخر غادي تكون ديكرواسونت وهذه راه حنا غير استنتجناها بلا ما نمشيو نديرو ليتود ديالها. دونك لا فونكسيون غادي تجيني بحال هكا ديكرواسونت. داكوغ. دونك لا فونكسيون ديالي كيفاش دايره دابا الي ديكرواسونت في هاد الانترفال هذا. تري بيان. دابا حتى لهنايا راه مزيان. داكوغ. حتى لهنايا راه حنا غاديين مزيان. شنو حنا درنا له طابلو دو فارياسيون اوتوماتيكمون من بعد نقدر ندير نمشي نرسم لا فونكسيون ديالي في ان روبير اورتونورمي. دونك فوالا. دونك باش نرسم هاد لا فونكسيون هادي شنو غادي ندير؟ غادي نرسم لو روبير ديالي هو الاول. تري بيان. وانتبه مزيان انتبه مزيان حيت هاد الرسم هو اللي مهم. دونك غادي نرسمو لو روبير ديالنا. لا دوزيام دي شوز غادي نمشي نشوف انا شنو قلنا لا فونكسيون il est décroissante puis il est croissant. très bien. la fonction elle est décroissante puis il est croissant. هاد لا فونكسيون هادي غادي نمشي عندها et donc je fais غادي نشوف هاد لو بوين هذا. هاد لو بوين ا اللي عنده في الاكس ديالو هذا هما لي اكس اكس كيساوي زيرو و لي اف دو اكس اف دو زيرو. الا مشينا نحسبو في ا اكس ياك لا فونكسيون ديالي شناهي؟ لا فونكسيون ديالي هي راه ا اكس او كاري اف دو زيرو شحال تتساوي؟ سي ا مضروبه في زيرو يعني كتساوي حتى هي زيرو. داكوغ. دونك في ايكغيك زيرو. هاد البوين مهم بزاف. هاد البوين شنو فيه اكس كيساوي زيرو فيه اف دو زيرو. هاد لو بوين اف دو زيرو كتساوي زيرو. هاد لو بوين مادام ان لا فونكسيون هابطه بوي طالعه هاد لو بوين تنسميوه ان مينيموم. كيتسمى ان مينيموم دو لا فونكسيون. وباش نرسم لا فونكسيون ديالي غادي نمشي نقلب شنو هو هاد لو بوين. هو لو بوين او ديال اصل المعلم هو هذا. داكوغ. ونمشي نرسم لا فونكسيون ديالي. دابا كيفاش دايره لا فونكسيون؟ الا عقلتو فقلنا حنا كنقراو نيتوديو لي فونكسيون بارابول. دونك لا فونكسيون راه دايره تقريبا بحال هكا. لا فورم ديالها دايره بحال اون بارابول اللي كتكون ديكرواسونت حتى لواحد لو بوين بوي كرواسونت. دونك غادي نحاول نرسمها هنايا. باش نرسمها غادي نحاول نعطي دي بوين. دونك ا 0 0 لا فونكسيون ديالي ها هي اف دو اكس كتساوي ا اكس او كاري. دونك هاد الحاله اللي كنيتوديو فيها راه سي ا الي بوزيتيف كبر قطعا من زيرو. داكوغ. دونك غادي نعطيو الاكس كيساوي واحد. بون تعطيني الا عطينا اكس كتساوي واحد تعطيني اف دو واحد كتساوي ا. دونك بواحد مثلا سيبوزون هذا هو واحد هذا هو ا. اف كيساوي مثلا جوج غتعطيني ربعة ا. الا كان هذا هو ا ها جوج ا ثلاثة ا ربعة ا غيعطيني هنا ان بوين بحال هكا. داكوغ. ولا فونكسيون دونك ديالي كيفاش غادي تكون بحال هاد الشكل جايه طالعه بحال هكا. نورمالمون خصني نرسم واحد 4 ولا 5 ديال لي بوين اخرين. مادام ان لا فونكسيون الي بير فان غادي يكون هاد لاكس او ايكغيك غادي يكون هو لا سيميتري ديالها. داكشي اللي رسمت هنايا غادي نجي نرسمو هنايا بلا ما نعاود لي كالكول. غادي نجي نرسم هنايا. دونك هاد المسافه غادي نلقاها هي هاد المسافه ونرسم لا فونكسيون ها هي كيفاش دايره ديكرواسونت من موان لانفيني حتى لزيرو ومن زيرو حتى بلوس لانفيني كيفاش دايره الي كرواسونت. وهادو هما اللي تنسميوهم لي فونكسيون
parabolique. D'abord شفنا في هذا لو كا ديال ان لو ا راه بوزيتيف، نمشيو نيتوديو دابا لو كا ديال ا الي نيجاتيف. غادي نشوفو لو دوزيام كا ديال سي ا est strictement négatif. إلا كان هاد لو ا هذا نيجاتيف، شنو شفنا حنا؟ لقينا لو طو، كنعرفو ان لو طو فاش حسبناه x1 x2 لو طو داكروسمون لقيناه هو ا عامل على x1 بلس x2. داكوغ تري بيان. دابا حنا راه مازالين في لو ميم انترفال، راه تنيتوديو غير في لو ميم انترفال. لقينا ان هاد لا فونكسيون بير، دونك غادي نديرو ليتود لا 0 بلس لانفيني. داكوغ دونك x1 بلس x2 لقيناهم انهم بوزيتيف حيت بجوجهم كينتميو لواحد الانترفال اللي هو موجب. الا ضربناهم في ا، في هاد لو ا كيفاش داير لو سين ديالو؟ دابا قلنا غادي ناخدوه نيجاتيف. الا خدينا لو ا نيجاتيف يعني هذا غادي يرجع ليا انفيريور او ايكال ا 0، سيتادير تي x1 x2 كيفاش داير؟ الى انفيريور او ايكال ا 0. حتى لهنا مزيان. إذا كان هذا انفيريور أو إيكال 0 سيتادير أن اف إلي ديكرواسونت في هاد الانترفال. ديكرواسونت فاش؟ دايما راه ليتود كنديرها في هاد الانترفال هذا ما ننساش. دونك غادي نمشيو نديرو لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون ديالي. دونك لا فونكسيون غادي نديرو لو طابلو دو فارياسيون ديالها. فوالا غادي ناخد لو إكس، هذا لو تي، إي هذا لو اف. لا فونكسيون ديالي كيفاش دايره؟ قلنا من موال انفيني حتى للزيرو. هاد الانترفال هذا غادي نستنتجوه. حنا الانترفال اللي مشينا درنا عليه ليتود حيت لا فونكسيون الي بير، حيت دار لا زوجيه مشينا درنا ليتود غير هنايا في هاد لابارتي هادي. داكوغ دابا كيفاش لقيناها في هاد الانترفال؟ الا كان ا، دونك في هاد لو كا عندي لو ا الي نيجاتيف. دونك لو ا ديالي الا كان نيجاتيف لقينا ان لو طو داكرواسمون في هاد الانترفال من 0 حتى بلس لانفيني لقيناه نيجاتيف، هو انفيريور او ايكال ا 0. سيتادير لا فونكسيون كيفاش دايره في هاد الحاله؟ الي décroissante. Très bien. مادام ان لا فونكسيون الي ديكرواسونت وهي بير، سي اون فونكسيون بير، يعني غادي يكون في الانترفال الاخر غادي يكون العكس ديال هذا، ستادير غادي تكون كرواسونت في هذا المجال هذا. هادو هما لي فونكسيون بير هكا كيتخدموا. داكوغ تري بيان. دابا هاد لا فونكسيون ديالي اللي لقيناها بير هنايا غادي نمشيو نحسبو اف دو زيرو. حسبناها ديجا لقيناها هي زيرو. هاد لو بوين ا زيرو زيرو في هاد الحالة ولات لا فونكسيون كيفاش دايره؟ كرواسونت، غتجي طالعة حتى لهنا وغادي تعاود تهبط. هاد لو بوين غادي يولي عندي هو غنسميوه لو ماكسيموم في هاد الحالة. الحالة اللي قبل شفنا لقينا ان ا هذا هو لو بوين ا ولا لو بوين او اللي فيه زيرو زيرو، لقيناه انه ان مينيموم. دابا في هاد الحالة الأخرى فاش كيكون عندي ا نيجاتيف كيولي عندي ان ماكسيموم. ونمشي نرسم لا فونكسيون ديالي كوم سويت. دونك غادي ندير هو المنحد المعلم ديالي، هذا هو لو بوين ا زيرو زيرو. داكوغ كيفاش قلنا دابا دايره لا فونكسيون؟ فوالا قلنا لا فونكسيون ديالي كيفاش دايره؟ الي كرواسونت من هاد البلاصه حتى لزيرو، الي كرواسونت ها هو زيرو. دونك لا فونكسيون خصها تجي كرواسونت. باش تجي كرواسونت اوتوماتيكمون خصها تجيني من هاد الجهه هادي. اولا نقدروا نمشيو ناخدو، خدينا كيما خدينا لقينا النقطه الاولى. عندي لا فونكسيون ديالي اف دو اكس هي ا اكس او كار، نعطي الاكس مثلا واحد. داكوغ غادي نلقى اف دو واحد هي كتساوي ليا ا، اف دو واحد كتساوي ا، و ا في هاد الحاله قلنا الي نيجاتيف، يعني غادي يكون هنايا مثلا ا هو هذا. هاهي اف دو واحد كتساوي ا، سوبوزون هذا هو ا، ما كنعرفوش واحد العدد ولكن نسميوه ا. دابا نشوف لي زابليكاسيون اخرين غادي نبقاو دي فونكسيون مثلا اف دو اكس كتساوي ناقص 3 اكس او كاري، اف دو اكس كتساوي 4 اكس او كاري على حساب. دونك هذا هو لو بوين ديالي. نعطي الاكس جوج، الا عطيت الاكس جوج غتعطيني سي ا مضروبه في جوج او كاري، يعني ا مضروبه في 4 يعني 4 ا. ها واحد ا، ها جوج ا، ها 3 ا، ها 4 ا. غادي تجيني كيلكو باغ هنايا بحال هكا. فوالا وغادي تجيني لا فونكسيون دايره بحال هكا. علاش هاد لابارتي درتها بحال هكا؟ حيت غادي يكون عندي هنايا لا سيميتري، لا فونكسيون الي بير. داكوغ وهكا كنكون عرفت نرسم لي فونكسيون بارابوليك. داكوغ هكا غادي نكونو تعلمنا نرسمو لي فونكسيون بارابوليك. دابا غادي تعاود لا فيديو من الاول تعاود تفهم مزيان شنو هي لا ميثود. وغادي نعطي دي زابليكاسيون بيان سور هنايا تخدموهم.
غنعطيكم مثلا donc étudier les fonctions suivantes. D'accord. Les fonctions اللي غادي نعطيكم مثلا غادي نعطيكم f de x كتساوي 4x au carré ياك. الو دابا شنو عطيناه بوزيتيف يعني اوتوماتيكمون غادي يخرج لكم بحال هذا الشكل ولكن يكون مضبوط شويه يعني تعرفوا ترسموه يكون مضبوط شويه. هذه لو 1 لو 2 غنعطيكم f de x كتساوي moins 2x carré donc ناقص 2x au carré. d'accord. La troisième غادي نعطيكم f de x كتساوي 5x au carré. و la quatrième غادي نعطيو f de x تساوي ناقص 3x أس 2. دونك فهادو ثلاثة ديال لي فونكسيون غادي تحاولوا ديروا لهم ليتود ديالهم بيان سور وتحاولوا تصيفطوهم ليا في واتساب باش نشوف لي كوريكسيون اللي درتو. داكوغ. دابا نمشيو لا دوزيام فيديو اللي كتهضر لينا على لي فونكسيون هيبربول.